السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء سلمكم الله، احنا نشكر أصحاب المزاينات الصغيرة الرمزية اللي تنوضع على حسب عوايدنا في البادية. لما يكون فيه مناسبة زواج أو عيد، أوقات العيد الناس من أول أوقات المناسبات في العيد أو في العراس يحطوا لهم حفلات ويحطوا لهم مزاينات ويحطوا لهم ركض رمزي يعبر عن فرحهم للمعاريس ويستانسون، ويعبر عن فرحهم في مناسبات الأعياد. يحطوا لهم مزاينات رمزية، والمزاينات دي كلها خير وبركة. إذا حطوا المزاينات كلف، ولو ما حصل فيه مزاينات وحصل فيه بيع ومشترى، أهل الحلال أصحاب الحلال ما يستفيدون منه، يخسرون أكثر مما يستفيدون. لكن لما يكون فيه مزاينات رمزية مثل المزاينات اللي يحطونها البادية في المناسبات الزواج والعراس والأعياد، هذه أشياء رمزية وتفيدهم ويستفيد منها المجتمع كله، وتظهر الهجن وتظهر بالمجاهيم. كل واحد الحين أغلبية الناس ما يدرون وش اللي عنده إلى جات المناسبات وتأتي المزاينات. إذا جات المزاينات ظهرت الناقة الزينة وظهرت الناقة السبوق وظهرت الناقة سواء في المجاهيم ولا في الهجن، واستفادت الناس وباعت وشرت. هذا شيء والله ودنا انه ما يحدث عليه اي شيء، اي ضبابات بين الناس، ولا فيه الا الخير، لا هو يحصل فيه شيء. كل المزاينات الصغيره ذي كلها تفيد الناس اكثر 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 مما فيها ضوضه، ولا يكون فيها ناس اللي يخربون على المزاينات. فيه ناس مخربين، بعضهم ما له حلال ياتي يحضر في المهرجانات ويسبب مشاكل، بعضهم يحط له يفحط في السيارات، وبعضهم يطلق ناره وهم من هالمكان ويخرب عليهم أكثر مما يستفيدون. فنرجو الاستمرارية في هذه بين البادية، ويكون فيها أسلوبها اللي يكون فيها المحافظة على الأمن والمحافظة على البيئة والمحافظة على الحلال اللي الناس تستفيد منه، ويحافظون على سمعتهم وعلى الهدوء فيها في المزاينات. هذا ونشكر الجميع، نشكر من اللي وضع المزاين، ونشكر اللجان، ونشكر ربعنا اللي حضروا، ونقول الله يبارك للفائزين وحظنا أوفر اللي ما فازوا، إن شاء الله يفوزون في المزاينات القادمة بإذن الله تعالى. وسلامة.